السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أنس ستيتشي في الفورماسيون ديال في بي سيس. اذا كما ديما عندنا الجديد اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا لواحد يعني لي شوز جداد في تي بي واحد. كنا شلنا البوطون واللابيل. اليوم غادي نزيدو حاجات اخرين. غادي نشوفو ان شاء الله الفريم ولا هاد الكادر اللي كيشوفو كنسميوه بالفريم ها هو. وكنشوفو كذلك نشوفو لوبسيون بوطون ولا بوطون اوبسيون هما. اذا غادي نحاول نصايب واحد فيش ابليكاسيون اللي غادي نشوفو كيفاش كتخدم. في الاول ملي غادي نكزيكوتيو غتعطينا واحد الميساج بيان سور. ملي غادي يعني نكونجي ولا بيان نختارو الوورد يعطينا مثلا لوسيال تريتمون دو تكست. اون فوا ناخدو ليكسل نكليكو على ليكسل يعطينا طابلور. وملي ناخدو لاكسيس يقولنا سيت ان سيستيم جيستيون باز دوني ريلاسيونيل مزيان. وملي نديرو كيتي بيان سور راه كيتي لابليكاسيون. اذا على بركة الله غادي ندخلو الفيزيو ميكروسوفت فيزيو بازيك 6. ناخدو اكزيستوندار غنمشيو غنديرو اونجستري لو بروجي سور فين في التي بي جوج كيما كنا ديما غناخدو نبقاو نصايبو كل تي بي نديرو لي دوسي ديالو اونجستري مرة اخرى. نبدل النيم ديالو يا مزيان. اذا غادي نمشيو نحطو لابيل غنجيبو بوطون غادي ناخدو لوبسيون بوطون ناخدو جوج وناخدو الفريم. بغيت نوريكم واحد الحاجه. يعني ملي كناخدو يعني الفريم بوحدو كنعزلو كنديرو البوطون دوبسيون بوحدهم هما الاولين عاد كنديرو فريم راه ما كيلاقاو لنا والو. يعني كيخصنا نمسحو هادشي ونطراسيو لي بوطون دوبسيون وسط من الفريم نرسموهم وسط من الفريم باش ملي نحرك الفريم يتحرك مع حتى لوبسيون باش هنا يكون عنده واحد لا فالور. سينو راه غير يكون غير زيد. حتى الدروس التيبيات الجايه غنعرفو علاش كنديرو هاد الفريم مزيان. ها لابيل عندنا البوطون كذلك. دابا غادي نبداو في يعني الاسماء نعطيهم السميات ونموديفيو في الكابشن يعني الاسم اللي كيبان لينا هنا. غنمشيو لابيل بيان سور في النيم ديالها نعطيوها ال بي ال افيشاج. وغنمشيو للكابشن ديالها غنعطيوها غنمسحوهم. يعني حنا بغينا تعافيشنا شي حاجه ضروري خص تكون فيد مزيان. غادي نمشيو للبوطون نعطيوها سي ام دي اند يعني باللونجلي هنا كيتي. وغنمشيو للكابشن ديالها نكتبو كيتي. غنمشيو للفريم غنخليو النيم ديالو فريم ان في الكابشن هي اللي كتهمنا نسميو لوجيسيال مزيان. في لوبسيون غنمشيو للنيم ديالها غنديرو او بي تي بحال سي ام دي بحال ال بي ال. المصطلح اللي كنعطيو لي زوبسيون بوطون هما او بي تي غنديرو لها او بي تي وورد اونطري. وفي الكابشن ديالها غنكتبو وورد. اوبسيون جوج غنعطيوها في النيم او بي تي اكسل. وفي الكابشن غنكتبو ليها اكسل. في لو بي تي 3 غنمشيو للنيم ديالها نعطيوها او بي تي اكسس. وفي الكابشن بيان سور نعطيوها لاكسس مزيان. غنحاولو نسيليكسيونيو هادو كاملين بشيفت ونكبرو ليهم الفونت باش يبانو لنا مزيان. نعطيوهم 12 ولا بيان 10 ونتعمقوها مزيان. لابيل كيما ديما غنردوها في الالينيومون غنحاول نعطيوها سنتر باش التكست يبان الوسط. وفي نعطيوها الاوتو في سميتو في البوردر ستايل غنعطيوها فيكسد سينجل كما كتلاحظوا. لا ماشي هادي لابيل مزيان فيكسد سينجل وي فيكسد سينجل كما ديما. غنمشيو للفورم غنعطيوها كذلك في البوردر ستايل غنحيدو سيزار وغنردو لها فيكسد سينجل حيت لا معنى انه يبقى عندنا دوك لي زوبسيون ديال اغروندير ولا ريدوير حيت يعني ستون ابليكاسيون لي فيكس ما عندناش لاش نكبروها خصها تبقى صغيره بحال هكا مزيان. يعني غادي اكزيكوتيو يعني ملي كنورك
مكاين حتى شي حاجه حيت باقي مكتبناش الكود بيان سور. سي بون، غنبداو دابا في الكود. غنكليكيو في الكود فين؟ غنكليكيو غنبداو اولا في الميساج اللي خصو يتافيش. غنكليكيو ماشي هنا ماشي هنا، غنكليكيو هنايا يعني فين في الفورم. غنكليكيو دوبل كليك، ها نتوما غتلقاونا هنا برايفت ساب فورم. يعني اشنو عندي يعني فين ملي لود ملي اون فوا غادي يعني هاد لابليكاسيون غادي تيكزيكوتا، ولا يعني كيما كنقول غاتيكزيكوتا. غادي تعطينا شنو؟ تعطينا هاد الحوايج اللي غادي نطبقو هنا في الكود ما بين اند ساب، ما بين هنا وهنا. هادي هي العمليه لوبيراسيون اللي كيدير. اش غادي نديرو؟ غنديرو لا اول حاجه ال بي ال افيشاج كتساوي كما قلنا. ملي كنديرو ال ولا بغينا نطلعو ديك لا ليست كنديرو كونترول اسباس، عطينا كاع ال بي ال اللي عندنا. حنا عندنا مادام عندنا غير وحده عطانا وحده. ال بي ال افيشاج كتساوي اونتر دوبل كوت، حيت كاع لي تكست نكتبهم اونتر دوبل كوت في بليبار ديال لونغاج بروغراماسيون. المهم انا كنستعملو غير في بي. غادي نديرو يعني غنكتبو سيدي غنديرو فورماسيون، ولا غنديرو بيانفوني. بيانفوني غنمشيو نيكزيكوتيو باش نشوفو. كما كتلاحظوا نكبرو الفونت باش تبان. نمشيو نديرو ليها 14 ولا هي 18 كيعطينا بيانفوني مزيان. غادي نمشيو غادي نديرو كليكيو دوبل كليك على لوبسيون البوطون وورد، لوبسيون ديال وورد. غنمشيو غنديرو ال بي ال كونترول اسباس كيما ديما طلع لنا ديك افيشاج كتساوي اونتر دوبل كوت تريتمون دو تكست. مزيان، نفس الكود غادي نديرو لي كوبيي وغنمشيو ندوبل كليك على ليكسل. غنديرو نفس الكود غنبدلو تريتمون دو تكست بطابلور. مزيان، وغنمشيو نفس الكود كذلك نحطوه في لاكسيس، غير هو غنبدلو داك الميساج لي اونتر دوبل كوت غنردو سيت ان سيستيم جيستيون باز دوني ريلاسيونيل. سي بون، غنمشيو نجربو. عطينا بيانفوني بيان سور. ملي غادي نعزلو لوجيسيال غنعزلو وورد غيعطينا تريتمون دو تكست. ملي غنعزلو اكسل غادي يعطينا طابلور. ملي غنعزل اكسس غيعطينا سيسيون باز دوني ريلاسيونيل. لكن هادي باقا مخداماش. غنمشيو نعطيوها الكود تو سامبلومون اللي غنشوفو دابا هو اند. غنكتبو اند. ملي غنديرو نعزلو هادو كما قلنا غنديرو كيتاي غيخرج لنا الابليكاسيون. اذا هذا هو الدرس ديالنا تي بي جو ان شاء الله. نضرب لكم موعد في تي بي 3. دمتم في امان الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى.